اي والله الله يا ابو التركترات. احلى تحية لكل الحضور، احلى تحية العرسان، عمام العرسان، اخوال العرسان، كل الحاضرين، كل شيء موجود. احلى تحية لعرب سميع بالاجمع، عرب ابو سمير، كل الحاضرين، كل شيء موجود. احلى تحية لكل الحضور، الله يحييكم. خاص لعيون محمود قاهرة. يلا هاي العريس عمودي. طبع ذيب وغزالة تجمعن بيك، سبحان الجمع رقب شراسة. طبع ذيب وغزالة تجمعن بيك، سبحان الجمع رقب شراسة. محمود قاهر الناس تقوم تحرس فريج الليل، يا عمي وانت الليل لازم لك حراسة. الناس تقوم تحرس فريج الليل، محمود وانت الليل لازم لك حراسة. يا لغز ما حل كل من حاول وياه، بشر جسم القمر الشمس راسه. يا واحد عسل والعمر خلص جاع، على كيفك بس دبق ما ردنا طاسه. حمام الروح بس دحر شكلها، محمود قاهرة حمام الروح بس دحر شكلها، وتظل تنوح لو صاحب. انا تضيل يا بويا يا بويا يا بويا يا بويا، انا تظل تنوح لو صاحب شكلها، لقاها عظام سلوني. محمود قاهرة لقاها عظيم، ابويا سألوني شكلها، شكلها كلها الضيم والهم والهذية الهذية. خايب عودا يعودا وذا اشرب ضيم قلبي. هيو يا خونا يا خونا حزن متروس قلبي يا خونا، انا حزن متروس قلبي يا خونا يا خونا يا خونا، وليش الياكل بزادي انا، ليش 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 الياكل بزادي. ابويا يا خونا يا خونا يقولون الوقت خاين، محمود قاهرة يقولون الوقت، يقولون الوقت خاين يا خونا يا خونا يا خونا. الوقت طيب بس صديقي الخان بيه خايب نسونا، ولك ما ظلت احبابي احبايا يا بنسوني. احلى تحية لابو عمر، احلى ابو عمر، احلى عقيل، احلى. ابو صقر، احلى حذيفة، احلى ناظم، احلى محمود، ولعيونك. بزعل حاضر عنهم جاب لنا، اقول ابو عمر بزعل حاضر عنهم جاب لنا، جاب لنا يا خبر ما تلنعزهم، جاب لنا والانتعال اللي تعدين. احلى سعود ابو عامر، يعني سعود، يعني سعود، سعود وبس. قاعة الحديد وقطع احلى سعود، يعني اهل الامزتات خاص نصر. احلى ابو عمر، رعد الحداد، ناظم الصباغ، عقيل الصباغ، ابو سقر عراس، الله يحييك. بزعل حادث عنهم جاب لنا، يا ابو عمر جاب لنا يا خبر ما تلنعزهم، جاب لنا ايا وعد تعال اللي تعدين. ولا تعال، لا ولا تعال، اقول ابو خوله تعالين، يا ولا تعالين، يا ولا تعالين. اي والله يقول ابو عمر تعالين يا اللي تعدن، جاب لنا، جاب لنا يا على الراحة انا بعز الشباب. يقول وعد يمه تعال نبجي قبال الداير يا يمه، يا عقيل يا يابا يمه تعالي والفراق الغوالي. يا محمود قهر يا ابو فراق الغوالي، مو يدعى الكبد غربيل يا يمه. عماد عماد يا احمد سمير فراق الغوالي، الله يا احمد سمير، الله يحييه صبرك.